عندي شوية شغلات ما فيني كتير. شو عندك؟ راح أحكي لك على الخاص. كل يوم طلعت لي بشغلة، شو هي شو هي نصيحة اللي بده يرتبط ما يرتبط بوحدة مثل هي. كل يوم طلعت لي بشغلة، كل يوم بشغلة، كل يوم طلعت لي بشغلة. وانت تكذب راس. لو كان نزلتكم انا ويوسف عم نحكي بالخاص كذابة كذابة. الي رح نزلكم كيف انا ببعت له كيف ببعت له يوسف بيقول لي مش فاضي، بعدين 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 بعدين. انا حكيت لك مو فاضي؟ لا تكذب والله، بنزل story. قال لك العلاقات لو كان بيبدو يحكوا حبيبه والحبيبه انه هذا مش فاضي وهذا مش فاضي، يعني يا هي مرتبطه بحد ثاني يا هو مرتبط بوحده ثانيه. يعني انت مرتبط بوحده ثانيه؟ لا انا هاي مستحيل. لكن والله يا وائل رودي ولا يا جماعه انتوا بتحسوا شيء؟ بتحسوا شيء؟ والله كلموه باهي، كلموه والله، جيبوا لي وحده عادي والله لما نفوتكم كلكم. تمام عمر. حياة ما نبيش نقولها، ما نبيش ناخذ شيء، اعطيني ندهور في الشوارع اللي عندي. يوسف. نعم. يا جماعة ملاحظين انه يوسف اليوم حليان؟ ملاحظين ولا ما ملاحظين انه يوسف حليان؟ طلع فينا شوي، طلع يمين شوي، طلع يمين شوي. لك انا ما هلا طلع يمين شوي. شوف طلع يمين شوي. هيك يمين شوي، يسار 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 شوي. هاي هلا قدام. لك يقبرني الجمال انا يا قلبي. خلص مت مت مت، حليان حليان لك حليان يا يوسف، بغيب عنه يومين برجع. خلاص متي. شو؟ متي؟ متت ودبت. خلاص روح روح كلم رودي يقول له حبيبتي توفت، جيب لي واحدة من هنيك. والله؟ لا انا هيك بمزح. طيب روح كمل جولتك مع شو عندك؟ شو عندك؟ مع رح احكي لك على الخاص، موضوع طويل. كل يوم طلعت لي بموضوع جديد. ايه. ما تعيش انت. تخيل الغمازات، شوف نحن في نهاية الشهر هسه. شوف ورجينا ورجينا الغمازات. نحن في نهاية الشهر هسه. قرب ورجينا الغمازات. لك نحن في نهاية الشهر. هلا قرب ورجينا الغمازات. غمازات شو؟ غمازاتك. ما عندي. يلا. والله ما عندي. ها ما عندي. نقول لك هذه مطفية الضي تبدا تدوي لكم في كلام اللي يجي. لك كم فاتحة الضي ما تدويش الكلام. لا دائما بحكي لك، يعني أنا ما بحكي لك بالعادة حكي حلو. بس في الخاص. لا أنا كل مكان بحكي لك، بس أنت بس بالخاص. زي الحق. الخاص للخاص، بس أنا على ال live. أوه، هذه قصفة غير مباشرة أرى. معلش من يوسف كل شيء حلو. ما كنت رخيصة. ما كنت رخيصة. قصاتك تحشيش. ورجينا ورجينا أخوك علي بيحكي ومخبي حاله. ربع جنيه ولا 50 تعال فرجينا حالك. تعال هون. تعال يا علي. تعال يا علي، هذا مو علي، كنا نكذب عليك. مين هذا؟ محمد؟ مو بعرف محمد. لا هذا اخوي الجديد بنيناه اليوم. شو جديد؟ وين لقيته؟ هذا عند الجامعة كمان؟ تبنيناه اليوم. ايه ورجينا اياه. لا لما بيصير يعني هيك بياخذ على الوضع بعدين بفرجيك اياه. ورجيني ايده. فرجاني يدك. ورجوف ايدك. اوه شو الايد السكسي. هي سكسي. يوسف يوسف مات يا جماعة، فيقوا فيقوا ليوسف مات. عملوا تنفس اصطناعي، عملوا تنفس اصطناعي ليوسف. يوسف يوسف اسمع، هلا بنعمل حركة رومانسية، okay؟ انا بقول لك بحبك على اساس انت بتعيش من اول وجديد، okay؟ يلا 1 2 3، لا تخجلني لا تحشمني. 1 2 3، بحبك يا حيوان. okay bye، موت لحالك. نار انت ايام ولا بهيمة ولا فهمت؟ تليفون طاح. لك خيرك انت. وش ليش حشمتني قدام العالم؟ كنت عم تضحك والله عم بضحك. شو حكيتي؟ يلا ارجع عيدها. شو هي؟ انت بتموت بقول لك بحبك ترجع بتفيق. يلا. لك انت يلا. ما تصدقيش، ليكو مات روحي مات. اسكتي خلاص. موت موت. ضرب الشباب حق. يلا موت موت. يا عفاف يا عفاف. هي حركات أفلام هيك. تركية، أفلام تركية. يلا لا موت. يلا 1 2 3. بحبك. دقيقة. هذا يوسف يخرب كل شيء، هذا عم يخرب كل شيء. ما عاد بدي احكي معك. هيك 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 غبية هيك. okay اصبر شوي. بحبك. عشت معك الدور، حتى انا عشت معك الدور. شو بتعملي؟ الدنيا ظلام عندك. شو بتعملي؟ فرج عليك. خضرها يا يوسف، ما تكسرش خاطرها. كسر خاطري ولعن أبوه لخاطري، بس كسره. شو دخل خاطرك بالموضوع؟ نور فروجة. نقول لك يعني شوي شو تعملي؟ فروجة بتعرف شو عم حط لي اليوم؟ لامبورجيني. لا شو بيحط لك؟ فيراري مش لامبورجيني. والله حط لي لامبورجيني اليوم. هيك هي كم حقها؟ ما بعرف كم يا حقها. لما حكيت اني بدي اعمل تاشيرة على تركيا والتذكرة ما في حد يعرفني، صح؟ شو هي موضوعك كيف؟ مصاري انت. ايه. معك فلوس تحضن وتبوس. خلاص. معك ما معك ما خيرك يا رجل. لك خلينا نشوفه اخوك. لا. افتر والله. خلاص راح مشي والله نمشي. زعلته لعلوشة. اسرائيل فوق. علي. شوي كان في واحد بيحط علم اسرائيل، نحكي له يعمل له حظر. شو حكيتي؟ حط لك فيراري. والله لا مو فيراري، لامبورجيني. لامبورجيني. بيعرف لوين بيحطها. حط لي لامبورجيني. اوه بجنن. وين حط لك اياها؟ اخرس، عيب عليك. وين حط لي اياها يعني؟ البرنامج يعني، صح؟ حط لي اياها باليوناو. باليوناو، باليوناو. انا راح اب راح بحكي لهم يفتح live اليوناو وراح يفجروا لي اياه. لازم. شو لازم؟ يوسف. نعم. شنو مني؟ ما ضل كتير على الربع مليون. قديش بقيان؟ قديش بقيان؟ شو؟ كم بقيان للربع مليون؟ ما زال بس 5000 أو 6000. بتجيبهم، بتجيبهم، أكيد بتجيبهم. شو قالوا لك؟ بحطها بدكان غذائية ولا شو بتجيبهم؟ أكيد بتجيبهم. راح جيبهم. يوسف. نعم. شوي هذا حط على مرسيل أعمل له حظر. نعم. شو بدك تروحي؟ بدك تروحي؟ ايه. يلا باي. حيوان، والله رح روح، ورح روح لا. كل ال live. بتعرفي ليش حكيت لك هيك؟ ليه؟ لانه انت نزلت عليك الثقافة وبدك تتخخبي بالله. انا فهمت. يوسف. يلا رح انزل وخليني بال comment، okay؟ ايه زي المرة اللي فاتت، بس انت بدك تروحي. يلا يلا لا باي. تخون، لا تخون. باي. باي. هي ركي ناس تاني. يا ليبيا يا جنة. بيدير screen يدير.